قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات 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 لما توعدون. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى